السلام عليكم، مرحبا بكم أعزائي التلاميذ على قناة فيزيك ريفيزيون. غادي نشوفوا في هذا لا فيديو الدرس ديال لا ديكروسونس راديو اكتيف. سي لا بروميير لوسون في النوكليير. دونك برومييرمون غادي نشوفوا لا ستابيليتي اي لانستابيليتي دي نويو، يعني الاستقرار او عدم استقرار ديال النواة. اذا يعني ملي غنساليو هاد الفقره غادي نكونوا فهمنا ما معنى ان نويو ستابل و ان نويو انستابل. دونك اولا غادي نبداو بواحد التذكير، ان غابيل على شي مسائل اللي شفتوها يعني في السنوات الماضيه، يعني في ترون كومان. الوغ غادي نبداو بلو نوايو. دونك لو نوايو او النواة، كنعرفوا بان الذره هي سي لا بلي بوتيت اونتيتي ديال لا ماتيير، يعني اصغر حاجه في الماده اللي يمكننا نديرو الدراسه ديالها. هاد لو نوايو يعني لي سيونتيفيك ولا العلماء يعني تخيلوا واحد النموذج اعتمادا بطبيعه الحال على تجارب، يعني ماشي عشوائيا. تخيلوا عدة نماذج يعني، ومن النموذج اللي شفتو اللي كتعرفوه هو أن الذرة كنمثلوها بواحد واحد النواة اللي كتكون يعني موجبة. نواة كتكون موجبة، وهاد النواة يعني كيحيط بها يعني واحد لو نياج إلكترونيك. دونك هنايا عندي النياج إلكترونيك. الوغ هاد النواة هادي مناش كتكون؟ هي كتكون من دي بارتيكول اللي كنسميوهم لي نوكليون. هاد لي نوكليون فيهم جوج ديال الانواع. كاين لي بروتون، دونك لي نوكليون هما المكونات ديال النواة. هاد لي نوكليون فيهم جوج ديال انواع. كاين لي بروتون، دونك لي بروتون كنرمزو لهم بي، وكنديرو واحد، يعني البروتون راه عنده واحد لا شارج، وكنديرو هنا واحد، يعني البروتون راه عنده لا ماس، عنده كتلة. وعندنا دونك بالنسبة لا شارج ولا الشحنة ديال هاد البروتون هي او، كيساوي او. هاد او هي يعني اصغر شحنة يمكن لنا يعني نحسبوها، او اللي كتساوي 1.6 في 10 أس ناقص 19 كولومب. فوالا. وعندنا لي نوترون. دونك لي نوترون باش كنرمزولهم ب بوتيت ان، وكنديرو زيرو صافو دير ما عندهمش لا شارج، سون نوتر. وكنديرو ان، دون عندهم اون ماس، لا ماس ديالهم تقريبا كتساوي لا ماس ديال لي بروتون. ولا شارج ديالهم بيان سور ما عندهمش اون شارج، دونك ايكال زيرو. الوغ اللي كيهمنا في هاد الذره يعني هو النواه. لان غادي نهضروا يعني في هاد لا لوسون على لي بروتون لي نوترون اكسيتيرا. ولكن هاد لا ترانسفورماسيون ديال لا ديكروسيونس راديو اكتيف غادي نشوفوا بانها ما كتمسش الالكترونات. ويعني لي ترانسفورماسيون اللي كيدخلوا فيهم الالكترونات كيتسموا لي ترانسفورماسيون شيميك، ولكن هادو كيتسموا لي ترانسفورماسيون نوكليير. الو نكملوا لو غابيل ديالنا. اللي خصنا نعرفوه هو لو سامبول. يعني كاين ان سامبول، هذا سي ان موديل، يعني واحد النموذج ديال الذره. وعندنا هنايا غادي نشوفوا لو سامبول، ولكن لو سامبول ديال اش؟ ديال ان نوايو. دونك لو سامبول هو كنديرو كون اكس، وكنديرو عندنا واحد لو نومبر هنايا هو ا، وعندنا زد افيك هاد ا. دونك بالنسبة ل A
هو le nombre, c'est le nombre de nucléons. Voilà. و Z هو ولا هاد لو نومبر دو نيوكليون راه حنا كنسميوه نقدروا نسميوه لو نومبر دو ماس. و Z هو لو نومبر دو بروتون. alors le nombre de protons ولا كنسميوه لو نيميرو اتوميك. فوالا. غادي ندوزو لحاجه اخرى اللي كيخصنا يعني نتذكروها هما لي زيزوتوب. الوغ شنو هما لي زيزوتوب؟ دونك لي زيزوتوب هما واحد لي نوايو. دونك دابا شفنا ان لو نوايو ديال اي اتوم، لو نوايو فيه دي نوترون دي بروتون وكنرمزو لها بهذا الرمز افيك زد هو لو نومبر دو نيوكليون، يعني المجموع ديال لي بروتون et لو نوترون. و زد هو لو نومبر دو بروتون. دونك نقدروا نكتبوا بان هو ان بلس زد هو لو نومبر دو نوترون بلس le nombre de protons. Donc voilà le nombre de nucléons. Donc quand je fais les isotopes, ce sont des noyaux. Donc pour la définition, ce sont les noyaux qui ont يعني اللي كيكون عندهم le même nombre de protons، يعني le nombre de protons يعني le nombre Z. Donc nous avons le même nombre de protons, on dit entre parenthèses c'est Z, mais des nombres de neutrons différents. وملي كنقولوا le nombre de neutrons différents ça veut dire A différent. علاش؟ parce que A كيساوي N plus Z. donc إلا كان عندهم nombre de neutrons différents ça veut dire عندهم A différent. donc باش غنعرفوا لي زيزوتوب هما اللي كيكون عندهم le même Z ولكن A différent. par exemple من لي زيزوتوب اللي كنعرفوا par exemple نقدروا ناخدو l'hydrogène 1 هادو لي زيزوتوب d'hydrogène. l'hydrogène 1 2 et l'hydrogène 1 3. donc هادو كيتسموا لي زيزوتوب d'hydrogène لأن عندهم le même nombre de protons le même Z et عندهم le nombre de masse A là le nombre de nucléons c'est la même chose عندهم différent. voilà. ندوزو la radioactivité أو اللي كنسميوه يعني باللغة العربية الإشعاع. alors بالنسبة لا radioactivité كما سبقنا قلنا بأن هاد التفاعلات النووية يعني هاد التحولات النووية يعني ما كتمسش الإلكترونات بحال التفاعل أكسدة اختزال. هذا كيتسمى تفاعل كيميائي يعني سي اون رياكسيون شيميك. الوغ هاد لي رياكسيون هادو لي ترانسفورماسيون نوكليير ولا اللي كنسميو لا راديو اكتيفيتي يعني كتمس لنا يعني لو نوايو ديال لاطوم. داكشي واش كنسميو داكشي منين جات نوايو نوكليير. فوالا. دونك كوم يعني لا راديو اكتيفيتي كوم ديفينيسيون اللي غادي نعطيو لا راديو اكتيفيتي on dit c'est une transformation nucléaire
يعني c'est une transformation au niveau ديال لو نوايو على مستوى النواة. دا النوايو نسميوه يعني x à z. واحد لو نوايو x عنده z بروتون et a neutron instable. دونك هاد لو نوايو instable ما كيكونش ستابل، ما كيكونش مستقر. دونك غادي il se transforme هاد لو نوايو en un noyau اللي غنعطيو واحد الرمز grand Y A prime Z prime. Alors, le noyau instable X à Z, il se transforme en un noyau Y, le noyau fils, le noyau père, le noyau fils. هذا كيكون plus stable. donc ماشي بالضرورة غادي يكون stable ولكن plus stable que هاد لو نوايو père. donc plus stable أكثر استقرارا من هاد لو نوايو père avec l'émission d'une ou plusieurs particules اللي هما alpha bêta et gamma. وغادي نشوفو شنو هما هاد لي بارتيكول. دونك علاش كيما كيكونش علاش كيكون هاد النوايو انستابل؟ باسكو كيكون عندنا دي فورس يعني او نيفو ديال النوايو اللي كيكونوا كتر من لي فورس اكستيريور ديال لو نوايو، يعني كيكونوا هما اللي يعني ماجوريتير. هاد لو نوايو غادي نرمزولو بإكس، قلنا إكس أ زد. إلا بغينا نديرو هادشي سو فورم دون إيكواسيون يعني بحال كيما كنكتبو في التفاعلات الكيميائية، إكس كيعطينا إكغيك أ بريم زد بريم زائد واحد لا بارتيكول اللي غنسميوها بي P A de prime Z de prime. فوالا هاد لا بارتيكول قلنا راه هي اللي غتقدر تكون سوا الفا سوا بيتا، وهاد بيتا راه فيها بيتا موان و بيتا بلس بلس هذاك لي غاما، و غاما غنشوفوه بوحدو لأن الطبيعة ديالو ماشي بحال هادو. دونك نشوفو كل حاجة بوحدها. دونك هاد لا رياكسيون هادي كنسميوها لا رياكسيون نوكليير، يعني لو نوايو بير كيعطينا لو نوايو فيس بلو ستابل كو هذا زائد واحد لا بارتيكول اللي هي الفا بيتا موان بيتا بلس ولا ايميسيون غاما. دونك هاد لا رياكسيون نوكليير إلي اوبيي ا دي لوا. دونك كاينين واحد القوانين كيتبعهم هاد لا لوا، هاد لا رياكسيون كتبع لنا واحد القوانين. هاد القوانين كيتسماو لي لوا دو كونسيرفاسيون ولا لي لوا دو سودي. فوالا لوا دو سودي. دونك هما لي لوا دو كونسيرفاسيون. شنو اللي عندنا في لا كونسيرفاسيون؟ عندنا جوج ديال لي لوا في لا كونسيرفاسيون. كونسيرفاسيون دو ان بمعنى في هاد لا رياكسيون نوكليير
غيكون عندنا لا كونسيرفاسيون دو ا، يعني هاد ا اللي عندنا هنا راه هو اللي غيكون عندنا هنا، يعني المجموع ديال هادو. دونك ا غيعطينا سي ا بريم بلس ا دو بريم، وعندنا لا كونسيرفاسيون دو زد، سي زد غيعطينا زد بريم بلس زد دو بريم. دونك لا كونسيرفاسيون دو ا غيكون عندنا ا إيكال ا بريم بلس ا دو بريم. بالنسبة لا كونسيرفاسيون ولا الانحفاض ديال زد غيكون عندنا زد كيساوي زد بريم بلس زد دو بريم. فوالا. دونك دابا غادي نشوفو النوعية ديال هاد لا بارتيكول. فوالا. دونك قلنا هاد لا رياكسيون اللي هي واحد ليكواسيون اللي كترجم لنا يعني هاد لا ديفينيسيون ديال لا راديو اكتيفيتي، حيت لا راديو اكتيفيتي قلنا هو واحد نويو انستابل سو ترانسفورم لواحد نويو ستابل كنسميوه بير، هذا كنسميوه فيس، بلس واحد لا بارتيكول اللي ممكن تكون هي الفا بيتا موان بيتا بلس بيتا ولا غاما. دونك هاد لا بارتيكول غادي نشوفو شنو هي. دونك سي دو بريم زد دو بريم. دونك تقدر تكون هي الفا، وشنو كنعنيو بالفا؟ هي لو نويو ديليوم. دونك هو لو نويو ديليوم. l'hélium كيكون عنده le nombre de protons c'est 2 و le nombre de masse ولا le nombre de nucléons c'est 4. هذا هو النويو دو ديليوم. دونك ملي كتكون عندي واحد لا راديو اكتيفيتي الفا كيكون عندي واحد لو نويو بير لي سو ديزانتيغر وكيعطيني ان نويو فيس بلس واحد لا بارتيكول ديليوم. كيفاش نقدروا نكتبوا لا رياكسيون؟ اكس ا زد غادي يعطينا لو نويو فيس بلس لا بارتيكول ديليوم 4 2. الوغ هاد لا بارتيكول فيس الا بغينا نعرفو النومبر دو بروتون ديالها، الا كنا حيت كنكونو كنعرفو لو نويو بير، كنكونو كنعرفو زد و كنعرفو ا، بغينا نعرفو هاد لو نويو فيس اللي غينتج لنا على هاد لا ديزانتيغراسيون ديال هاد النويو. غادي نطبقو لي لوا دو كونسيرفاسيون ولا لي لوا دو سودي. كنعرفو بان ا كيساوي لنا هذا اللي هنايا لو نومبر دو نيكليون ديال النويو فيس بلس 4. دونك هذا شنو يساوي؟ هو ا موان 4. بالنسبة لهذا زد غيكون عندنا زد سي زد اللي غيكون هنا بلس 2. دونك هذا غيكون كيساوي سي زد موان 2. باش ملي كنجمع هذا وهذا كيعطيني هذا، وملي كنجمع هذا وهذا كيعطيني هذا. فوالا. دونك بالنسبة لا راديو اكتيفيتي بيتا موان، ملي كتكون عندي لا راديو اكتيفيتي بيتا موان هي ليليكترون. دونك هي ليليكترون. شنو هو ليليكترون؟ عنده اون شارج مي إلي نيجاتيف، عنده اون شارج بحال البروتون ولكن نيجاتيف، وما عندوش اون ماس نيجليجابل، ما عندوش اون ماس. كيفاش نكتبو لا رياكسيون؟ هي لو نويو بير يعطينا لو نويو فيس بلس ليليكترون. الالكترون كتكون عنده اون شارج نيجاتيف. دونك باش غادي نعرفو عاوتاني شنو عندنا هنايا وشنو عندنا هنا، غادي نطبقو لي لوا دو سودي. عندنا ا خصو يساوي لنا هذا اللي هنا بلس 0، دونك غيساوي هذا سي ا. زد خصنا يساوي هذا ناقص 1، اذا خصو يكون هنا سي زد بلس 1 باش تعطينا زد. دونك هذه هي ليكواسيون ديال هاد لا ترانسفورماسيون
اللي فيها يعني لا راديو اكتيفيتي بيتا موان. بالنسبة لا راديو اكتيفيتي بيتا بلس هو اللي كنسميوه، دونك هذا قلنا سي ليليكترون، هذا سي لو نوايو ديليوم، وهذا سي لو بوزيترون. لو بوزيترون هو بحال قلتي العكس ديال الالكترون، عنده اون شارج بوزيتيف، كنديرو ان، ما كنكتبوش هاد الزائد، كنديرو ان بلس عنده واحد ما عندوش ما عندوش لا ماس، دونك ما عندوش لا ماس زيرو. نفرقو ما بين لو بوزيترون و البروتون. البروتون عنده ان لا شارج ان مي عنده اون ماس. لو بوزيترون سي لانفيرس ولا لونتي، نقدر نسميه هو العكس الالكترون، لونتي الكترون. اذا كيفاش غنكتبوا هاد ليكواسيون؟ غيكون عندنا لو نوايو فيس ا زد غيعطينا يكون عندنا باردون، غيكون عندنا لو نوايو بير غيعطينا لو نوايو فيس بلس بوزيترون ان زيرو. دونك باش غادي نلقاو عاوتاني هذا اللي هنا وهذا اللي هنا بالنسبه لهاد لو نوايو اللي غيتنتج لنا على هاد لا ديزانتيغراسيون، غادي نلقاو ا خصو يساوي لنا هذا زائد زيرو، دونك سي ا، و زد خصو يساوي هذا زائد ان، دونك سي زد زد. فوالا. الوغ قلنا لي راديو اكتيفيتي اللي عندنا هما الفا لو نوايو ديليوم، بيتا موان الالكترون، ولا لا راديو اكتيفيتي بيتا بلس اللي هي لو بوزيترون. ملي كيدوز لو نوايو يعني في هاد يعني سوا في الفا ولا بيتا موان ولا بيتا بلس ولا بزاف منهم، يعني لان كيقدر يدوز من يعني لا ديزانتيغراسيون لا راديو اكتيفيتي الفا بيتا موان بيتا بلس، يقدر يكون عندنا بزاف د الفا، واحد العدد ديال بيتا موان، يعني ماشي بالضروره غير وحده. من بعد هاد الشيء كيكون يقدر يكون هاد لو نوايو كنسميوه لو نوايو كيكون اكسيتي، اكسيتي وكنرمزوا له، يعني ما غنكتبوش ا زد اكس، كنكتبوا ا زد اكس ايطوال باش نكونوا يعني بلي باش نمشيو مع هذا الشيء. باش بدينا هذا الشيء اللي كتبنا في الاول، نخليو هذا سي لو نوايو فيس، فوالا هذا سي لو نوايو فيس ا بريم زد بريم، يعني سولون هاد ليكواسيون. هاد لو نوايو فيس يعني اللي داز من واحد لا راديو اكتيفيتي الفا، دونك وقعت له واحد لا ترانسفورماسيون نوكليير وعطانا الفا ولا بيتا موان ولا بيتا بلس. هاد لو نوايو كيقدر يكون اكسيتي، هو نفسه كنرمزولو بإكغيك ايطوال، يعني اكسيتي. دونك باش يرجع لنا ديزيكسيتي، باش يرجع لليطا ديالو ستابل، كيعطينا واحد لو غايونمون، دونك هذا زد بريم كيعطينا واحد الاشعاع غاما. دونك هو هذا يعني الا خدينا هذا هو إكغيك لو نوايو فيس بريم زد بريم، هذا هو لو نوايو فيس اللي هو بلو ستابل كو لو نوايو بير، ولكن كيكون اكسيتي، دونك ما نقولوش انه انستابل، دونك بلو اكسيتي ولكن كيكون اكسيتي يعني عنده واحد لينيرجي زايده، لينيرجي ديالو او 2 خصو يرجع لواحد لينيرجي باش يكون بلو ستابل، دونك في هذا النيفو كيكون بلو ستابل. باش يرجع كيعطينا واحد ليميسيون غاما، دونك غاما سي ان رايونمون الكترومغنيتيك. فوالا وصلنا لنهاية ديال هاد لا فيديو.